تعتبر المجرات والنجوم من أكبر الألغاز الفضائية والأجسام السماوية المذهلة في الكون. ولكن كيف تتكون هذه الظواهر الفلكية الرائعة؟ ما هو دور الغبار والغازات في عملية تشكل المجرات والنجوم؟ وما هي العوامل التي تؤدي إلى اندماج النجوم وتشكيل المجرات؟ سنكشف عن كل هذه الأسئلة والإجابة عليها بالتفصيل. المجرات والنجوم هي تشكلات فلكية ضخمة تحمل في طياتها أسرارا كبيرة عن تشكل الكون وتطوره. فمنذ القدم والإنسان يحاول فهم كيف تتكون المجرات والنجوم، وما هي العوامل التي تؤثر على عملية تشكلها. سنستعرض عملية تكوين المجرات والنجوم، ونبحر في أعماق الكون لنكتشف أسراره العميقة. تكوين المجرات. المجرة هي تجمع هائل من النجوم والغاز والغبار والمادة المظلمة، وتعتبر وحدة أساسية في الكون. تشكل المجرات الكونية تراكيب هائلة ومعقدة، وتعد مصدرا للمعرفة العلمية الهائلة حول بنية الكون وتطوره. إن فهم المجرات يمكن أن يساعدنا على فهم تشكيل الكواكب وتكوين النجوم والمجرات ذات النظام الشمسي المثالي ومصير الكون نفسه. تم اكتشاف المجرات لأول مرة في القرن السابع عشر، عندما تم استخدام التلسكوب الفضائي لرصد الأجرام السماوية. منذ ذلك الحين تطورت تقنيات تصوير المجرات وتحليلها، مما ساهم في زيادة معرفتنا عنها. تم تصنيف المجرات في فئات مختلفة بناء على شكلها وهيكلها وخصائص النجوم الموجودة فيها. بفضل تقنيات الرصد المتطورة، يمكننا الآن دراسة المجرات في نطاقات مختلفة من الطيف الكهرومغناطيسي وفهم محتواها وحركتها وتكوينها. وتتنوع المجرات في أحجامها وتكوينها، ويعود ذلك إلى الظروف التي تكونت فيها والمواد التي تحتويها. فمن المعروف أن هناك أنواعا مختلفة من المجرات، التي تشمل المجرات الحلزونية والمجرات الإهليجية والمجرات الإهليجية الحلزونية والمجرات القزمة والمجرات الغير منتظمة. المجرات الحلزونية. تعتبر المجرات الحلزونية واحدة من أكثر أنواع المجرات شهرة وتميزا. تتميز هذه المجرات بتشكيلها الحلزوني المميز، حيث تتكون من ذراعين ملتويين حول نواة مركزية. توجد نجوم وغبار وغاز في الأذرع الحلزونية، وعادة ما يكون لديها معدلات تشكيل نجوم عالية. وتعد مجرة درب التبانة من أشهر المجرات الحلزونية، حيث تقع في مجرتنا الفردية لدرب التبانة. مجرة المذنب مجرة حلزونية في اتجاه كوكبة معمل النحات، وتقع على بعد 3.2 مليار سنة ضوئية من الأرض في التجمع المجري أبيل 2667. تم اكتشافها بواسطة مرصد هابل الفضائي في 2 مارس عام 2007. هذه المجرة لديها كتلة أكبر قليلا من كتلة مجرتنا درب التبانة. مجرة العين السوداء هي مجرة حلزونية تقع في كوكبة الهلبة، تبعد عن الأرض نحو 17 مليون سنة ضوئية. اكتشفها عالم الفلك الإنجليزي إدوارد بي جورد في 23 من مارس عام 1779، وهي مشهورة عند هواة الفلك وتظهر بأدوات بسيطة. تمتلك كميات كبيرة من الغبار في أذرعها الحلزونية، مما يعمل على امتصاص الضوء.
لكن نواتها مشرقة للغاية، مما أدى إلى تسميتها العين السوداء أو عين الشر. مجرة الشربوف مجرة حلزونية ضلعية، وهي نوع من المجرات الحلزونية التي يتوسطها ضلع أو قضيب من النجوم، ويعتبر نصف عدد المجرات الحلزونية المعروفة مجرات حلزونية ضلعية. تبعد مجرة الشربوف بما يقارب 420 مليون سنة ضوئية عن الأرض، وتقع في الجزء الشمالي من كوكبة التنين، ويقدر البعد بين قطبيها حوالي 390 ألف سنة ضوئية. لقد حصلت مجرة الشربوف اسمها وعلى شكلها المميز من خلال تصادمها مع مجرات أخرى صغيرة وكثيفة قبل ملايين السنين. المجرات البيضاوية. تشتهر المجرات البيضاوية بشكلها البيضاوي الإنسي، حيث تكون لديها أشكال مدورة أو بيضاوية. المجرات البيضاوية عادة مكتظة بالنجوم، وتحتوي على قدر كبير من الكتلة في نواتها المركزية، وعلى الرغم من أنها ليست بهذه القوة في تشكيل النجوم مثل المجرات الحلزونية، إلا أنها تحتوي على العديد من الكواكب والنجوم النشطة. وتعتبر مجرة أندروميدا ومجرة ميسير 87 من أمثلة المجرات البيضاوية المعروفة. المجرات الإهليلجية. تتميز المجرات الإهليلجية بشكلها البيضاوي الطويل، ويعتقد أنها تحتوي على عدد كبير من النجوم، وقد تتراوح بين ملايين إلى مليارات النجوم. وتعتبر هذه المجرات من بين أكبر المجرات في الكون. المجرات الإهليلجية الحلزونية. تعتبر هذه المجرات مزيج بين المجرات الحلزونية والإهليلجية، حيث تحتوي على ذراعين ملتويين مع شكل بيضاوي طويل. وتعد هذه المجرات من أكثر المجرات جمالا وتنوعا في الشكل. المجرات القزمة. المجرات القزمة أصغر حجما من باقي الأنواع، وتحتوي على عدد محدود من النجوم والغازات، وقد تشكلت في بدايات تشكل الكون. وتتحدث الأبحاث والدراسات عن دور هذه المجرات الصغيرة في تطور الكون. المجرات الغير منتظمة. تتميز هذه المجرات بعدم وجود تنظيم معين في شكلها، وتحتوي على تكوينات عشوائية للنجوم والغبار والغازات. وتعتبر هذه المجرات نادرة بالمقارنة مع بقية الأنواع. وتعتبر المجرات من أكبر الهياكل في الكون، وتؤثر في تكوين وتطور الكون بشكل كبير. إن الأبحاث الفلكية للمجرات أحد أهم مجالات البحث العلمي في علم الفلك، حيث تساهم في فهم تأثيرات المجرات وتطورها في الكون الواسع. تتشكل المجرات والنجوم من خلال عمليات معقدة تنطوي على انهيار الجاذبية للسحب الضخمة من الغاز والغبار في الفضاء. دعونا نستكشف تكوين المجرات والنجوم بشكل منفصل. تكوين المجرات. تقلبات الكثافة البدائية. يبدأ الكون بتقلبات صغيرة في الكثافة بعد وقت قصير من الانفجار الكبير. تعمل هذه التقلبات بمثابة بذور لتشكيل الهياكل على نطاقات أكبر. تأثير المادة المظلمة والطاقة المظلمة.
تلعب المادة المظلمة التي لا تتفاعل مع الضوء والأشكال الأخرى من الإشعاع الكهرومغناطيسي دورا حاسما في انهيار جاذبية المادة. الطاقة المظلمة وهي قوة غامضة تسبب التوسع المتسارع للكون، وتؤثر أيضا على البنية واسعة النطاق. أما تراكم الغاز والغبار، تبدأ المادة الباريونية المكونة من البروتونات والنيوترونات والإلكترونات بالتراكم في المناطق ذات الكثافة الأعلى. غالبا ما يتم إثراء هذه المناطق بالغاز والغبار، ويتسبب انهيار الجاذبية في انهيار تراكم المادة بشكل أكبر وتشكيل هياكل أكبر تسمى المجرات الأولية. تندمج المجرات الأولية وتتطور إلى المجرات التي نلاحظها اليوم. تتضمن العملية التفاعلات والاندماجات والتراكم المستمر للمادة، وتشير العديد من الخصائص إلى وجود نوعين أساسيين من المجرات. تنقسم هذه المجموعات إلى مجرات زرقاء تشبه في شكلها النجم وهي أقرب إلى الأنواع الحلزونية، ومجرات ذات لون أحمر لا تشبه النجم وهي أقرب إلى الأنواع الإهليجية. المرحلة الأولى في تطور المجرات هي التشكل. عندما تتشكل المجرة فإنها تكون على شكل قرص، ويطلق عليها المجرة الحلزونية بسبب الأذرع التي تشبه الحلزون المتموضعة على القرص. هناك نظريات متعددة حول كيفية تطور توزعات النجوم بشكل يشبه القرص من سحابة من المادة، لكن في الوقت الحاضر لم تتنبأ أي نظرية منها بنتائج الأرصاد بشكل دقيق. المجرات القرصية هي نوع من المجرات التي تظهر شكلا قرصيا مميزا. تتشكل هذه المجرات بشكل رئيسي من خلال توزيع النجوم والمواد الفلكية في قرص مسطح يشبه الديسك. يتميز هذا القرص بتجمع كبير من النجوم والغازات والغبار مع وجود هيكل مركزي يعرف بالنواة. تكوين النجوم. خزانات الهيدروجين المجرية. توجد داخل المجرات خزانات ضخمة من غاز الهيدروجين. الهيدروجين هو الوقود الأساسي لتكوين النجوم. الهيدروجين هو الوقود الرئيسي للمفاعل النووي الموجود داخل النجم. إنها تنتج الطاقة التي تجعل الشمس وآلاف النجوم التي نراها في السماء تلمع. تعمل الشمس بواسطة الهيدروجين الذي يذوب في حرارة لبها في تفاعل مشابه لمفاعل ذري. يحول الهيدروجين إلى هيليوم. يقول عالم الفلك أوجوستو دامينيلي من المعهد الفلكي والجيوفيزيائي بجامعة ساو باولو إن النجم ينتج 40 تريليون ميجا طن من الطاقة
في الثانية الواحدة. موجات الصدمة والضغط يمكن لآليات مختلفة مثل انفجارات المستعر الأعظم واصطدامات المجرات وموجات الكثافة في الأذرع الحلزونية أن تسبب موجات صدمية وتضغط على سحب الغاز. عدم استقرار الجاذبية تصبح المناطق المضغوطة غير مستقرة الجاذبية. إذا تجاوزت كتلة منطقة معينة قيمة حرجة معينة فإنها تنهار تحت جاذبيتها الذاتية. تكوين النجم الأولي يشكل الغاز المنهار قرصا دوارا حول تركيز مركزي، ويستمر هذا التركيز الذي يسمى النجم الأولي في تراكم الكتلة من القرص المحيط. اشتعال الاندماج النووي مع نمو كتلة النجم الأولي تصبح درجات الحرارة والضغوط في قلبه كافية لإشعال الاندماج النووي. تندمج ذرات الهيدروجين لتكوين الهيليوم مما يؤدي إلى إطلاق الطاقة في هذه العملية. بمجرد استدامة الاندماج النووي يدخل النجم مرحلة التسلسل الرئيسي حيث سيقضي معظم حياته. العمليات الموصوفة معممة وتوجد اختلافات بناء على عوامل مثل الظروف الأولية للسحب الغازية ووجود العناصر الثقيلة والبيئة العامة داخل المجرة. إن دورات حياة المجرات والنجوم مترابطة حيث تساهم النجوم في ثراء المجرات من خلال تركيب العناصر الأثقل وإطلاق هذه العناصر إلى الفضاء من خلال العمليات النجمية مثل المستعرات العظمى. يعتبر علم تكوين المجرات والنجوم واحدا من أكثر المواضيع إثارة للاهتمام في الفلك. الكون يحتوي على ملايين المجرات وملايين النجوم التي تشكل كوكبة الكون بأكملها، ولكي نفهم تلك الظواهر الفلكية الضخمة علينا أن نتعمق في عملية تكوينها وتطورها. المجرات من أكبر تشكيلات الفضاء الكوني، فهي عبارة عن تجمعات ضخمة من النجوم والغبار والغازات ومجرات درجة طيفية وغيرها من الأجرام الفلكية. وقد تشكلت المجرة عن طريق تصادمات الغبار والغاز في الفضاء الكوني، والتي تشكلت بفعل الجاذبية الفلكية، والتي تساهم في دمج هذه الغازات والغبار لتكوين المجرات. يعتبر تشكل المجرات عملية تبدأ من عملية تكوين النجوم، حيث يتكون الغاز والغبار من الفضاء الكوني في مناطق مختلفة، وهو ما يعتبر بمعنى تراكمات نجمية تتجاوز المليون نجم. وتجدر الإشارة إلى أن الفضاء الكوني يتكون بنسبة 73% من الطاقة المظلمة و23% من المادة المظلمة. ويعتبر تكوين المجرات بعد تكوين النجوم بتأثير هذين العنصرين. تعتبر النجوم من الأجسام الفلكية الضخمة التي تحيط بنا في الفضاء، وهي تشكل نحو 99% من كتلة الكون الظاهري. وتتكون النجوم عندما تنهار الغازات والغبار في الفضاء الكوني لتشكل عملية تبريد وتراكم يسبق تكوينها النجوم. عندما ينهار الغاز والغبار في الفضاء يشكل حبيبات تصادمية تزيد من حجم الحبيبات، ويكون ضغط الكثافة يزيد، وبالتالي يشتعل النجم بفعل الضغط الحراري والإشعاع الهائل. وإذا استمر ذلك التكوين على مراحل تكوين النجمة نفسها، وتحدث عملية الاندماج في نواة النجم، وتبدأ عملية المشتتة بغاز داخلي، وبالتالي يبدأ النجم بإعطاء ضوء.
السديم الانبعاثي هو سديم فضائي مضيء ينبعث منه ضوء بسبب توهج الغازات في المركز النجمي. ويتكون السديم الانبعاثي في الغالب من الهيدروجين والهيليوم. يمكن أن تكون الألوان المرئية للسديم الانبعاثي مختلفة، من الأحمر المشرق إلى الأخضر والأزرق واللون الأرجواني الفاتح. السديم الانبعاثي يعرف أيضا باسم سديم HII، حيث الحرف H يرمز إلى الهيدروجين وحرفين I يرمزان إلى الأيونات. خصائص السديم الانبعاثي: يتميز السديم الانبعاثي بعدة خصائص، ومنها درجة حرارة عالية. تعتبر الحرارة المرتفعة في المركز النجمي هي المسؤولة عن توليد الضوء والإشعاع الذي يبثه السديم الانبعاثي. فترة حياة قصيرة. نظرا لجودته العالية، فإن السديم الانبعاثي يمكن أن يدوم فقط لبضعة ملايين من السنين قبل أن يتلاشى تدريجيا. ولكن خلال هذه الفترة القصيرة من الزمن يتم توليد العديد من النجوم الناشئة. التشكيل: إن التشكيل الجمالي للسديم الانبعاثي يعتمد على توزع الغازات فيه، ويمكن أن يتم تشكيله بأشكال متنوعة مثل حيوانات وأشخاص وأشياء. يتشكل السديم الانبعاثي عندما يساهم الضوء والإشعاع الناتج عن المركز النجمي في تشكيل الغازات الموجودة حول النجم. ومن الممكن أن يؤدي هذا الضوء إلى جعل بعض الغازات تتآين وتتحول إلى بلازما، وتبدأ هذه البلازما في إشعاع الضوء الذي يصدر عن النجم، مما يؤدي إلى تشكيل السديم الانبعاثي. يتألف السديم الانبعاثي في الغالب من الهيدروجين والهيليوم، ولكن يمكن أن يتواجد به عدد من المواد الأخرى مثل الأكسجين والكربون والنيون. وبدلا من الغازات الموجودة في الفضاء، فإن السديم الانبعاثي يمكن أن يحتوي على الغبار الفضائي والشحنات الإلكترونية. صفة شائعة للمواد داخل السديم الانبعاثي هي احتوائه على شحنات إيونية، مما يساعده على إحداث ظاهرة الانبعاث والتألق في الفضاء. أنواع السدم الانبعاثية: السديم الكروي. يتميز السديم الكروي بشكله الكروي وحجمه الصغير بالمقارنة مع أنواع السدم الأخرى. ويكون هذا النوع من السدم من تجمع للغازات المضيئة في مكان محدد، وحوله قد توجد غيوم من الغبار. يعتبر السديم الكروي من أصعب السدم المراقبة بالنسبة لعلماء الفلك، وذلك لأنه يظل غير مرئي بالنسبة للعين المجردة، ويتم رؤيته بالأساس بواسطة التلسكوبات. السدم المضيئة. تتميز السدم المضيئة بانتشارها الواسع في الفضاء وبألوانها الزاهية، ويلعب الإشعاع من النجوم المحيطة بها دورا كبيرا في تنوع الألوان في السدم المضيئة. والجدير بالذكر أن السدم المضيئة تتعرض باستمرار لعوامل التشويش والتداخل، مما يجعل من الصعب دراسة بعض المعلومات الخاصة بها وبتركيبها. الآلية الفيزيائية للسدم الانبعاثية. تعتمد السدم الانبعاثية على التأثير الإشعاعي الذي يأتي من النجوم الموجودة في المجرة. يحدث تأثير الإشعاع عندما تصطدم جزيئات الغازات السائلة الموجودة في السدم مع الإشعاع القادم من النجوم، مما يؤدي إلى إثارة الجزيئات وتحويلها إلى ذرات متفرقة. وتسبب هذه العملية إطلاق للضوء المرئي والأشعة فوق البنفسجية والأشعة تحت الحمراء. التشتت الضوئي.
يحدث التشتت الضوئي في السدم الانبعاثية عندما تمر الأشعة الكهرومغناطيسية من النجوم من خلال الغازات السائلة في السدم، وتنتشر هذه الأشعة بزوايا مختلفة وتتفاعل مع الجزيئات في الغازات، مما يؤدي إلى تشتت الضوء وظهور الألوان المختلفة في السديم الانبعاثي. مع تواجد هذه الآلية الفيزيائية يمكن للعلماء فهما أكثر عن تركيب السدم الانبعاثية ومعرفة مدى تأثير الإشعاع النجمي عليها. تعد السدم الانبعاثية واحدة من أجمل الظواهر الفلكية المشاهدة. تحتوي هذه السدم على آلية فيزيائية خاصة تجعلها تنبض بالحياة وتظهر جمالها مع تجمع النجوم والإشعاع الذي تصدره. تعتمد ظاهرة السدم الانبعاثية على تأثيرات فيزيائية، حيث يكون التأثير الإشعاعي أحد هذه التأثيرات. إن السدم الانبعاثية الأكثر شهرة هي سدم الأوريون وسدم الرصاصية. السديم الكوكبي هو طبقات رقيقة من الغبار والغازات الموجودة في المجال الفضائي التي تغطي الكواكب والأجرام السماوية الأخرى. وتشكل هذه السدم أحد الظواهر الفلكية الجميلة التي يمكن رؤيتها في الليل، وتعد من أشهر المظاهر في الفضاء. يتم تكوين السديم الكوكبي عندما يتم تفتيت الأجرام السماوية والصخور في الفضاء الخارجي، أو عندما يتم اندماج جميع المواد الكونية معا مثل الغبار والغازات. والأمر الذي يعطي السديم شكله المختلف. ولكن يحدث تكون السديم الكوكبي أيضا عندما يحدث اصطدام بين الكويكبات أو النيازك والمذنبات لتتفرق موادهم في الفضاء وتشكل السدم. اكتشف العالم هذه الظاهرة الفلكية في القرن ال17، حيث لاحظ غاليليو ظهور سدم حول كواكب المجموعة الشمسية. وبعد ذلك أكد هذا الاكتشاف كريستيان يوغنز في العام 1656. على مر السنين قام العلماء بتفسير العديد من الأسرار المتعلقة بالسديم الكوكبي عبر الأبحاث والدراسات العلمية. ومن بين هذه الأبحاث تحديد مكونات السديم الكوكبي ومعرفة تركيبه الكيميائي. يتفاوت لون السديم الكوكبي بين الألوان الحمراء والزرقاء والخضراء والبرتقالية باختلاف مكوناته الكيميائية، إذ يعتمد اللون على نوع وتركيز المكونات فيه. تتكون هذه الألوان عندما تتفاعل المركبات الكيميائية للسدم مع الإشعاعات الكهرومغناطيسية، ويتغير اللون أيضا بمرور الوقت بسبب تغير المكونات الكيميائية والبيئية في الفضاء. تمت دراسة عدد من السدم الكوكبية في العديد من الأبحاث لفهم أصلها وتكوينها، إلى جانب دراسة تأثيراتها على الكواكب المجاورة والفضاء الخارجي. ومن بين الأبحاث المعروفة دراسة سديم الدجاجة التي أجريت عام 2018، وأظهرت أن السدم تتكون من نجوم ضعيفة الإضاءة تسمى نجوم الدجاجة الصغيرة. ودراسة سديم الحرباء التي أجريت في عام 2020، وأشارت إلى أن السديم يحتوي على عناصر نادرة مثل الزرنيخ والجرمانيوم. وتمكن العلماء مؤخرا من اكتشاف سديم كوكبي جديد تحت اسم NGC 281. وأظهرت الأبحاث الأولية أن السديم يحتوي على مواد تشبه تلك الموجودة في الشمس، وهذا قد يفتح الطريق أمام دراسة تكوين النجوم والكواكب وأصل الحياة. كما تم الكشف عن خصائص فريدة لسديم
IC 4593 الذي يتميز باللون الأحمر الداكن وحجمه الصغير، إلى جانب احتوائه على عناصر نادرة مثل الزرنيف. وتم الكشف عن العديد من المركبات والغازات المختلفة في السديم الكوكبي. تشمل هذه المكونات الغلاف الجوي الخارجي للكواكب المختلفة والمكونات الداخلية لتلك الأجرام السماوية، بما في ذلك الغلاف الجوي الخاص بالأرض والمركبات العضوية. وتشمل المكونات الرئيسية للسديم كلا من الهيدروجين والهيليوم والكربون والنيتروجين والأكسجين والحديد والنيون. تختلف مستويات حرارة السديم الكوكبي وفقا لأصل السديم والمركبات المكونة له، إذ تتراوح درجة حرارة السدم الكوكبية بين مئات الدرجات المئوية السالبة وآلاف الدرجات المئوية الموجبة حسب الظروف الجوية والمكونات الكيميائية. إن دراسة التركيب الكيميائي للسديم الكوكبي تساعد على فهم العمليات الطبيعية التي تحدث في الفضاء الخارجي، وتحديد أصل الكواكب المختلفة والأقمار التابعة لها، وفهم تاريخ تكوينها وتطورها. كما أن فهم التركيب الكيميائي للسديم الكوكبي يساعد على فهم تأثيرات الأشعة الكونية والغازات الضارة على الكواكب والأجرام السماوية. العناقيد النجمية. تتكون العناقيد النجمية من مجموعة من النجوم التي ولدت من نفس الغيمة الغازية، وهي مرتبطة معا بالجاذبية. تعد هذه العناقيد مثيرة للاهتمام بشكل خاص للعلماء والفلكيين، حيث توفر فرصة فريدة لفهم تطور وتشكيل النجوم والأجرام السماوية الأخرى. تتألف العناقيد النجمية من مئات أو حتى آلاف النجوم المتجاورة بشكل كثيف في نفس الإقليم الفضائي. يظهر شكل العنقود في المجرات القريبة بشكل كروي ويبدو أكثر تماسكا، في حين يميل إلى الشكل الخطي عند المجرات البعيدة. تتراوح العناقيد النجمية في الحجم والشكل والعمر. هناك عناقيدا صغيرة تحتوي فقط على بضعة نجوم، في حين يمكن أن تكون العناقيد الأكبر حجما بمئات الآلاف من النجوم. وتعتبر عناقيد النجوم الأكبر مرآة مصغرة للكواكب والنجوم في المجرة، حيث يمكن تحليل العديد من حقائقها وتفاصيلها الفيزيائية والكيميائية. تتشكل العناقيد النجمية كنتيجة لتجمع غاز الهيدروجين والغبار في الفضاء، ويعتقد العلماء أن العناقيد النجمية تتشكل في مناطق توجد بها كثافة عالية للمادة الفلكية والغازية. عندما تزداد الكثافة إلى حد معين، تبدأ قوى الجاذبية بسحب الغاز والغبار نحو مركز العنقود، حيث يبدأ الضغط ودرجات الحرارة العالية بتسبب انهيار الغاز وتشكيل نواة نجمية. مع مرور الوقت يتزايد حجم النواة النجمية وتزداد حرارتها وضغطها. عندما تصبح هذه الظروف متوافقة، تنطلق عملية الاندماج النووي في نواة النجم. تنبعث الطاقة الشمسية أثناء الاندماج بشكل مكثف، وتسبب الاندفاع الجاذب للحفاظ على استقرار العنقود. تعمل العناقيد النجمية كمختبرات ضخمة للفهم والدراسة التجريبية للعمليات الفيزيائية والكيميائية للنجوم والكواكب. تم تحليل مجموعات كثيرة من العناقيد النجمية لفهم تطور النجوم وتحديد معدلات الاندماج النووي والتشكيل الكيميائي للعناصر.
من الأمثلة الشهيرة للعناقيد النجمية على مستوى المجرة هو عنقود بليادس في كوكبة الثور، والذي يحتوي على أكثر من 1000 نجمة معظمها ضعيف اللمعان. ومن الأمثلة الشهيرة على مستوى المجرات الأخرى عنقود الهلبة المجري العظيم، ويقع في كوكبتي الأسد والهلبة.